بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما أتمان أكملان على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله مساءكم المسرات. أيها الأحبة، هذا هو المجلس الأول من مجالس التطبيقات العصرية على موضوعي الشرك والإلحاد، أو تطبيقات الشرك والإلحاد العصرية. وقد ارتأيت أن تكون على مجلسين لأهمية هذا الموضوع، فتكون الليلة المجلس الأول، وهو بعنوان التطبيقات المعاصرة للشرك في العصر الحاضر. ثم غدا بإذن الله تبارك وتعالى، إن يسر الله لنا ولكم، يكون الكلام عن الإلحاد. وهذا الموضوع حقيقة هو من الأهمية بمكان، إذ أن البعض عندما تطرح مثل هذه العناوين للأسف يستهجنها ويرى أنها موضوعات قديمة عفى عليها الزمن ولا داعي للحديث عنها، وأنه ينبغي أن نتكلم عن قضايا العصر ومشاكل العصر وما يتعلق بأمور هذا العصر. وهذا لا شك أيها الأحبة أنه من الجهل بدين الله عز وجل، بل هو من الجهل العظيم الذي ينذر بكارثة يمكن أن تقع فيها البشرية عندما يغفل عن مثل هذه القضايا، عن قضايا الشرك أو الإلحاد أو ما شابهها. ولا شك أيها الأحبة أنه لو تأملنا في رسالات الأنبياء لوجدنا أنه ما من نبي إلا وكان يدعو إلى التوحيد وينذر من الشرك. هذه رسالات جميع الأنبياء. فكيف لأحد أن يأتي ويظن أنه بمنأى عن أن يقع في الشرك، ويرى أنه ليس في حاجة إلى أن يتكلم عنه في مثل هذا الزمن، وأن تجاوزنا هذه المرحلة بمراحل كثيرة، وأن هناك موضوعات أهم وأخطر ينبغي أن يتحدث عنها. هذا الأمر ليس بصحيح. نعم، هناك موضوعات أخرى وجديرة بأن تطرح وأن يتكلم عنها، لكن مثلا الشرك أو الإلحاد ليس من الموضوعات الهينة التي ينبغي أن يتهاون بها الإنسان، أو أن يحاول الإنسان أن ينأى بنفسه عن مثل هذه المجالس التي تناقش مثل هذه القضايا، ظنا منه أنه بمنأى عن مثل هذه الأمور وعن دروبها. إبراهيم عليه السلام إن كان يسأل الله تبارك وتعالى أن يبعده عن الشرك، وأن يجعله في جانب، وأن يجعل الشرك في جانب، فمن نحن إلى إبراهيم عليه السلام؟ رب جنبني وبني أن نعبد الأصنام. جنبني وبني أن نعبد الأصنام. ثم إن أخطر حقيقة ما في هذه القضية، أو ما قد يوقع في مثل هذه الإشكاليات، هو الجهل بالعلم الشرعي، الجهل بمفهوم الكتاب والسنة، عدم تدبرها، عدم العكوف عليها، عدم قراءتها، عدم فهم المراد منها. ولذلك قد يظن الإنسان، أو قد يظن أحيانا أنه يستطيع بعقله أن يميز بين الخير والشر والصواب والخطأ، وأن يعرف ما هو من دين الله وما هو ليس من دين الله. يظن أنه يمكن بعقله أن يفهم مثل هذه الأمور، وأن يتجنب الوقوع فيها، وهذا ليس بصحيح مطلقا. وإذا أردنا أن نؤكد على أن هذا الأمر ليس بصحيح، وأن أساس أساس ما يجنبنا الوقوع في مثل هذه الأمور إنما هو العلم الشرعي، هو ينبغي أن ننظر إلى ما حولنا، ننظر إلى الدول من حولنا.
يعني انظر مثلا إلى الهند كدولة، يعني يضرب لها ألف حساب، وهي دولة يعني فيها مفكرون وفيها علماء، وفيها أيضا من يعني استطاع أن يصل إلى أن يصنع قنابل نووية، وفيها من الذكاء الكبير الكثير، وفيها من العقليات ما لا يستهان بها. ومع ذلك الهند فيها أكثر من 3000 معبود، قد يزيد العدد ولا ينقص. فكون معهم عقول هذا لم ينفعهم، لأن هذه العقول لم تدلهم على الطريق الصحيح. هذه العقول أساسها هو ما تفكر به وما تبدعه من ذاته، لا أنها تنطلق من فهم كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصين مثلا كدولة عظمى اليوم يضرب لها ألف حساب، ونحن نرى ما وصلت إليه من التقدم ومن التطور من التكنولوجيا، تكاد تكون من الدول التي يعني يمكن أن تقود العالم مستقبلا، ومع ذلك فهم يعبدون بوذا، صنم حجارة يعبدونه ويعكفون له. الهندوس يعبدون إلههم يزعمون براهم أو كرشنا أو غيرها من المسميات. فالمقصود أيها الأحبة أنه ليس كون العقل وحده يكفي لأن يجتنب الإنسان في مثل هذه الأمور. فهذا الأمر حقيقة ليس أمرا سهلا يمكن أن يستهان به، أو أمرا يعتبر على هامش الموضوعات التي ينبغي أن يتحدث عنها، بل هو أساس رسالة الكتاب والسنة. وإذا كنا سنغفل هذا الموضوع فنحن نغفل يعني كثيرا مما جاء في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإلا فإن الشرك ذنب عظيم، والله عز وجل قد أخبر أنه لا يمكن أن يغفر، وإن غفر كل ذنب عداه إلا هو فإنه لا يمكن أن يغفر. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وفي الحديث الذي ورد عن ثوبان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتأملوا معي أيها الأحبة هذا الحديث، قال يقول مما ذكر فيه، قال: ولا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين. لاحظ، ما قال فرد ولا فردين ولا ثلاثة، قال قبائل من أمتي تلحق بالمشركين. قال: وحتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان. عجيب هذا الخبر منه صلى الله عليه وسلم، حيث أنه يخبر أن هذه الأمة المحمدية التي بعث فيها صلى الله عليه وسلم سيصل بها الحال في فترة من فترات حياتها أن منها من يعبد الأصنام ويعود إلى عبادة الأوثان عياذا بالله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى تلطرب أليات نساء دوس. وين دوس؟ هنا عندنا في زهران، على ذي الخلصة، وذو الخلصة طاغية دوس التي كانوا يعبدون في الجاهلية. يعني أن هذا سيحصل بآخر الزمان، وسيعودون إلى يعني عبادة هذه الأوثان وهذه الأصنام مرة أخرى عياذا بالله. السبب أيها الأحبة في كون هذا الأمور ستحدث وستعود وسيكون لها مكان في زمن من الأزمان، إنما سبب ذلك هو الجهل والبعد عن العلم الشرعي واحتقار الكلام في مثل هذه الموضوعات. وللأسف يا إخوة أنه موضوع الشرك أحيانا تجد البعض عندما يريد أن يعني يهون منه ويحتقر من يتحدث فيه، تجدهم أحيانا يلصقونه بالوهابية، وأن يعني هذا دين الوهابية وهذا دين محمد بن عبد الوهاب، وهو الذي أشغل نفسه بالكلام في مثل هذه القضايا، وهذا ليس بصحيح. هذا ليس بصحيح. محمد بن عبد الوهاب ما جاء بشيء من عند نفسه. محمد بن عبد الوهاب ما جاء إلا بما جاء في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل وجدنا أنه يملي شيئا من عقله، أم أنه كان يذكر ما يحسبه شركا ويستدل على ذلك من الكتاب والسنة؟ هل جاء بأمر من عنده واستدل عليه بدليل من عنده
إنما كان يورد ما جاء في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالمسألة ليس لها علاقة لا محمد بن عبد الوهاب ولا ابن تيمية ولا بغيرهم، المسألة مرتبطة بالكتاب والسنة، مرتبطة بالكتاب والسنة. فينبغي حقيقة أن نتنبه لمثل هذه الأمور. حقيقة أيها الإخوة، عندما يعني شرعت في التجميع في هذا الموضوع والكتابة فيه، وجدت أنه موضوع كبير، وكنت أظن أنه يمكن أن يعني أستوفيه في ساعتين، ووجدت أن الأمر على ما يقال دونه خرق القتاد، أي أن الأمر أصعب من أن نتكلم عنه في ساعتين، فهو طويل جدا، خصوصا أني حاولت أن آتي على أكثر ما يمكن أن يكون من الشركيات المعاصرة يعني في زمننا هذا. وعندما أتكلم عن هذه الشركيات فأنا لا أتكلم عن بيئة دون غيرها، أو مجتمع دون غيره، أو دولة دون غيرها، لا، أنا أتكلم بصفة عامة. فقد تكون هذه الشركيات في مكان دون مكان، وفي قوم دون قوم، ويعني في مكان دون مكان. ولذلك يعني يفهم الأمر أو هذا الكلام في سياقه. أول هذه الصور يا إخوة، وهي صور كثيرة جدا، أولها يعني أول صور الشرك المعاصر الذي هو موجود في وقتنا المعاصر هو التعبد لغير الله، التعبد لغير الله، وبصرف أي نوع من أنواع العبادة لغيره سبحانه وتعالى. وأكثرها انتشارا يعني في زمننا هذا، خصوصا في يعني بعض الدول، هو دعاء غير الله تعالى من الأموات، سواء كانوا أولياء صالحين وأحجار أو أشجار أو قبور أو أضرحة أو مقامات أو غيرها. وهذا موجود ونحن نراه في كثير من دول العالم الإسلامي للأسف الشديد. ويعتقد أيضا أن يعتقدون أيضا أن هذه الأضرحة أو الأشجار أو الأحجار أو الأموات يعتقدون أنها تنفع وتضر، وهذا لا شك أنه شرك يعني أكبر مخرج عن ملة الإسلام، حتى ولو كان صاحبه يعظم الله تعالى ويعبده في نفس الوقت الذي يدعو، أو يسأل هؤلاء، لأنه يكون والحال هذه قد أشرك مع الله تبارك وتعالى غيره بالعبادة. ولأن الكفار أصلا حاربهم الرسول صلى الله عليه وسلم في مكة مع أنهم كانوا يعظمون الله عز وجل. يعني قد يحتج هؤلاء أنه نحن نعبد يعني وسائط، وهذه كلها قضايا ناقشها القرآن وتكلم عنها. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم عندما حارب كفار قريش في عصره حاربهم وهم أصلا يعظمون، ومع ذلك لم ينفعهم ذلك، لأنهم كانوا يشركون مع الله عز وجل آلهتهم المزعومة. يقول الله تبارك وتعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. هؤلاء الذين يعني يدعون الأموات أو يطوفون بالأضرحة أو بالأشجار أو بالمقامات أو غيرها، هم فعلا يظنون أن هؤلاء يستطيعون أن ينفعونهم، يستطيعون أن يلحقوا بهم الضر عياذا بالله. بل كان أيضا كفار قريش الذين قاتلهم الرسول صلى الله عليه وسلم يعدون الأصل هو عبادة الله تعالى، الأصل عندهم هو عبادة الله تعالى وتعظيمه، ولكنهم كانوا يدعون ويذبحون لآلهتهم المزعومة ويتقربون إليها زلفى كما ما لا يضرهم ولا ينفعهم، ويقولون هؤلاء ماذا؟ هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. أيضا أيها الأحبة، من مظاهر الشرك، من مظاهر الشرك المنتشرة في بلاد المسلمين عبادة القبور بالاستغاثة بمن فيها من الموتى، وربما أشرنا إليه سابقا، الطواف بها،
التمسح بها، تقبيل أعتابها، وتعفير بعضهم وجوههم في ترابها، أو السجود لها أو عندها، فتراهم يقفون عندها متذللين متضرعين خاشعين سائلين. ذلك من الشرك منهم عبادة لا يجوز أن تصرف لغير الله تعالى، حتى أن بعضهم يعني ترى فيه من التذلل عندما يكون عند هذا القبر، وعندما يخرج من عند هذا القبر لا يعطيه يعني ظهره، إنما يخرج وهو مستقبل هذا القبر، فيخرج وهو مستقبل له ويرجع القهقراء، يرجع إلى الوراء. شيء عجيب حقيقة من التذلل الذي لا يكون حتى عند بيت الله الحرام. أيضا من مظاهر الشرك الأكبر الذبح لغير الله، والله عز وجل يقول: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نسكي أي ذبحي. قال صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله، وهذا رواه مسلم. فمن ذبح لغير الله تعالى فقد أشرك، سواء ذبح لولي كما يفعله هؤلاء، أو لقبر أو لنبي أو لجني أو لغيرهم. فقد أمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم في هذه الآية أن يخبر الناس أن صلاته ونسكه وهو الذبح ومحياه ومماته لله رب العالمين لا شريك له. فمن ذبح لغير الله فقد أشرك بالله، كما لو صلى لغير الله، لأن الله تبارك وتعالى جعل الصلاة والذبح قرينين: قل إن صلاتي ونسكي، صلاتي وذبحي، فجعلهما قرينين، وأخبر أنهما لله وحده لا شريك له. فمن ذبح لغير الله من الجن أو الملائكة أو الأموات أو غيرهم يتقرب إليهم بذلك فهو كمن صلى لغير الله. وقد يجتمع في الذبح نوعان من المحرمات: أولا الذبح لغير الله، والثاني الذبح على غير اسم الله، وكلاهما أو أحدهما يجعل الذبيحة محرمة لا يجوز الأكل منها. هناك أناس يذبحون للجن، حيث أنهم إذا اشتروا سيارة أو سكنوا بيتا جديدا ذبحوا عنده أو على أعتابه ذبيحة خوفا من أن يؤذيهم الجن، فيتقربون لهم أو يرضونهم بها، وهذه من ذبائح الجاهلية التي لا تجوز، وهي شرك بالله. وكذلك السحرة والكهنة الذين يتقربون إلى جنهم بالذبح لهم ولا يذكرون اسم الله على هذه الذبيحة، حتى يعني يتمكنوا من التواصل مع الجن وتسخيرهم لخدمتهم في الشر وفي أذية خلق الله تبارك وتعالى. أيضا أيها الأحبة، من مظاهر الشرك الأكبر التي ظهرت وانتشرت بين كثير من الناس في العصر الحديث هو ظهور التشريعات والقوانين الغربية في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله، تحكيم القوانين الكافرة بدلا من التشريعات الإسلامية، أو اعتقاد أن أحدا يملك الحق في التحليل والتحريم غير الله تبارك وتعالى، أو قبول التحاكم إلى المحاكم والقوانين الوضعية عن رضا واختيار مستحلا لذلك، يعني يفعل ذلك على أنه حلال أو يعتقد جواز ذلك. ويدخل في هذا من اعتقد أن هناك هديا خيرا من هدي نبينا صلى الله عليه وسلم، أو حكما خير وأكمل من حكمه وشريعته التي جاء بها. ولذلك لما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه وأرضاه، لما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلو قوله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، فقال: إنهم لم يكونوا يعبدونهم يا رسول الله. قال: أجل، ولكن يحلون لهم ما حرم الله فيستحلونه، ويحرمون عليهم ما أحل الله فيحرمونه، فتلك عبادتهم لهم. أيضا من مظاهر الكفر والشرك التي استهان بها بعض من الناس السحر والكهانة والعرافة. والله تبارك وتعالى يقول: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وللأسف يا إخوة، السحر انتشر في زمننا هذا بشكل عجيب، سواء الذين يعملونه أو الذين يقصدونه، بل حتى متابعة العرافين والكهنة وما يتنبؤون به من أمور مستقبل. يعني يتنبؤون، يعني في هناك مثلا بعض العرافين الذين يخرجون أحيانا على وسائل التواصل الاجتماعي أو على القنوات الفضائية، ويجرى معهم مقابلات ويطالبونهم بالتحدث عن مصير الدول ومصير الأشخاص وغيرها. هذا عياذا بالله من الضلال، ويصدقون. وقد يحصل بعض ما ذكروا، هذا من الفتنة، يعني قد يحصل بعض ما ذكروه. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم
كيف أن الجن يسترقون السمع ثم يأتي الواحد منهم فيلقي بالكلمة استمعها من السماء، فيلقي بالكلمة إلى الكاهن ثم يزيد عليها الكاهن 100 كلمة كذبا. فقد يحصل أن هؤلاء يصيبون أحيانا فيما ذكروا، وهذا من الفتنة لهم، هذا من الفتنة للناس، فيظنونه فعلا يعلم الغيب ويستطيع أن يتنبأ بأمور المستقبل. وأنا ألاحظ في هذه الأيام خصوصا في هذا الزمن وفي هذا العصر الذي كثر فيه محاولة معرفة المستقبل والواقع، ومحاولة الخروج من هذا الواقع الذي تعيشه الأمم، أصبح هؤلاء يعني يحاولون أن يخرجوا من هذا الواقع من خلال متابعة تنبؤات هؤلاء الغيبية، ونسوا أنه لا يعلم الغيب إلا الله، لا يعلم الغيب إلا الله. ولذلك فإن كسب هؤلاء السحرة حرام، وحكمهم ولا شك أنه القتل، ويشارك هذا الساحر في الإثم الذين يذهبون إليه ليعملون سحرا يعتدون به على الآخرين أو ينتقمون منهم. وكذلك لا يلجأ للسحرة لفك هذا العمل الذي صنعوه إلا شخص ضعف إيمانه بالله عز وجل وصلته بالله ويقينه بالله عز وجل، بل إن الواجب هو طلب الشفاء واللجوء إلى الله. فإن النبي صلى الله عليه وسلم عندما سحر لم يفك سحره إلا عن طريق جبريل عليه السلام، عندما رقاه عن طريق المعوذتين التي علمه إياها صلى الله عليه وسلم. أما الكهان والعرافون الذين يدعون معرفة الغيب كما ذكرنا قبل قليل فهم كفار ولا شك، لأنه لا يعلم الغيب إلا الله تبارك وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم، وأرجو يا إخوان يحذر أشد الحذر من مثل هذا الحديث، قال: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. هذا حكم من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه. أما من يذهب إلى الكاهن أو العراف، من يذهب إلى الكاهن أو العراف من باب التسلية أو التجربة دون أن يصدقهم، فلا تقبل له صلاة 40 يوم، ولا بد أن يصلي، ولو ترك الصلاة لكان كافرا. يعني يصلي وهو يعلم أن الله لن يقبل منه صلاته عياذا بالله، فهو لا يؤجر على صلاته 40 ليلة مع وجوب أدائه لهذه الصلوات، فإنها لا تسقط عنه بأي حال من الأحوال، ولكنه لا يؤجر عليها. قال صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، رواه مسلم. فالأمر أيها الأحبة جد خطير. كذلك الذين يشاهدون أحيانا الألعاب البهلوانية أو خفة اليد التي أحيانا يختلط فيها السحر بغيره، هذه أيضا تدخل بهذا الحكم، لا تنبغي ولا تجوز، لأنه قد يلبس على الناس من خلالها ويظنونها فعلا أنها سحر، وهي أحيانا خفة يد، فما التبس على الناس فإنه لا يجوز، وما لبس به على الناس فإنه لا يجوز. أيضا أيها الأحبة من أخطر صور الشرك التي إذا غلا صاحبها فيها أصبحت من الشرك الأكبر المخرج من ملة الإسلام، هي شرك المحبة أو الغلو في محبة المخلوقين. فإنه لا ينبغي أن يحب إنسان أكثر مما يستحق، ولا أن يرفع فوق قدره، حتى ولو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم تكون دون محبة الله، تكون دون محبة الله. فإذا كان هذا النبي صلى الله عليه وسلم وهذا حقه في المحبة، فكيف بغيره ممن قد يحب أكثر من رسول الله وأكثر من الله تبارك وتعالى. ولذلك يقول الله عز وجل: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، أي شركاء أشركوهم مع الله، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. فمن أحب إنسانا أو امرأة أو صنما أو نظاما أو غيره حتى أصبح يذل له وحبه على حب الله تعالى وطاعته، ويقدم أمره ونهيه على أمر الله، وقع في هذا النوع من الشرك دون أن يشعر.
فليحذر المسلم الغلو في محبة أي شيء كان، وليعلم أن كل طاعة وكل محبة يجب أن تكون مقيدة بألا تتعارض مع طاعة الله ومحبته، ولا تقدم أي طاعة أو محبة على محبة الإنسان لله تعالى وطاعته ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيضا أيها الأحبة، من صور الشرك المعاصر، وأنا هنا يا إخوة قد أخلط أحيانا في الأمثلة ما بين الشرك الأكبر والشرك الأصغر، وكلاهما خطيرين، لكن الشرك الأكبر صاحبه مخلد في النار لا يخرج منها، وأما الشرك الأصغر فإنه قد يغفر للإنسان بالتوبة منه. منها وضع صورة كف بالسيارة أو تعليقها في مدخل البيت ظنا أن هذا يمنع الحسد، وهذا نوع من التمائم الشركية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من علق تميمة فقد أشرك. من علق تميمة فقد أشرك. حتى أيها الإخوة أحيانا وضع المصاحف على طبلون السيارة، يعني سافرت إلى إحدى الدول العربية، فما ركبت مع صاحب تاكسي دون استثناء، سواء تاكسي أو الذين يعملون تحت شركة يعني كريم أو تحت غيرها من الشركات، ما ركبت مع أحد إلا ويضع المصحف على طبلون السيارة، وعندما تسألهم عن السبب تجد أنه يعتقد أن هذا المصحف يدفع عنه الحسد ويدفع عنه الضر أن يلحق به أو بسيارته. فلما تتحدث معهم وتبين لهم حكم هذا الأمر، وأن المصحف لا يملك بنفسه أن يدفع شيئا، بل هو لا يملك أن يدفع عن نفسه شيئا، فكيف عن غيره؟ فإنما أنزل القرآن ليتعبد بما فيه، لا أن يجعل كهيئة الصنم في السيارة لأجل أن يدفع عنها الضر أو يدفع عنها الحسد. هذه إشكالية حقيقة أن يظن الناس مثل هذه الظنون أو يعتقدون مثل هذه الاعتقادات. أيضا من صور الشرك الذي قد يقع فيه بعض الناس، وهو على حسب ما يعتقده، أحيانا قد تكون الصورة التي نذكرها إن صاحبها اعتقاد في هذا الشخص كلي فقد يكون شرك أكبر، وإن لم يصاحبها يعني اعتقاد كلي فقد يكون شرك أصغر. تعلق قلوب بعض الناس بالدواء والطبيب طلبا للشفاء مع الغفلة عن رب العالمين ودعائه، وهذا لا شك أنه نوع من الشرك الأصغر، إلا أنه متى اعتقد الإنسان أن هذا الطبيب أو هذا الدواء يؤثر بذاته هذا شرك أكبر. متى اعتقد أنه سبب ولكنه غفل عن رب العالمين في طلب الشفاء فهذا شرك أصغر كما ذكر ذلك أهل العلم. أيضا من صور أحيانا الشرك الذي قد يكون على حسب ما يعتقد فيه إما أكبر وإما أصغر، تعلق قلوب بعض العامة بنصر الدول الكبرى والغفلة عن أن النصر بيد الله عز وجل، والاستعانة بالإنسان لا بأس به فيما يقدر عليه. يعني لا بأس أنك تستعين، يعني أحيانا تستعين بالكافر على كافر آخر، وهذا حصل بعهد النبي صلى الله عليه وسلم، فقد استعان ببعض الكفار على كفار آخرين، لكنه لم يكن صلى الله عليه وسلم يعتقد أن النصر بيد هؤلاء، وأنهم هم الذين يملكون النصر، وأنهم هم الذين يملكون أن يغيروا مجريات الأمور أبدا، بل إنهم كان يعتقد صلى الله عليه وسلم، وينبغي أن يعتقد أيضا هؤلاء أن الأمر كله بيد الله سبحانه وتعالى، أن الأمر كله بيد الله عز وجل، فلا يركن إلى هؤلاء ويظن أن الأمر في أيديهم، وأن النصر في أيديهم، وأن الكون كله بأيديهم يفعلون فيه ما يشاءون. وكون هذا الأمر يحصل اليوم، وكون دول الغرب مثلا أو الكفر أو الدول العظمى هي التي تتحكم في العالم، هذا من الابتلاء للناس، ولكن هذا لا يعني أن سنن الله عز وجل تغيرت أو تبدلت. أيضا من الصور أن بعض الناس قلبه معلق بالأسباب المادية للرزق تعلقا كاملا، ويغفل عن الله الذي قدر هذا الرزق له، ولهذا يضعف توكله على الله، وقد يقع في الحرام أو البخل أو الشح خشية ذهاب الرزق أو الفصل عن الوظيفة. والواجب أن يعتقد أن هذا سبب، المسبب هو الله سبحانه وتعالى، وأن الرزق بيد الله سبحانه وتعالى. ولذلك تجد أن الذين أحيانا
يحاولون أن يحتالوا من خلال وظائفهم للحصول على المال، إما بالرشوة وإما بالاختلاس وإما بغيرهم. تجدهم سبحان الله من أفقر خلق الله ومن أتعس خلق الله ومن أسوأ خلق الله حالا، بخلاف الشخص الأمين الذي اكتفى بما جاءه من عند الله عز وجل، فإن الله يبارك له فيه بركة يتعجب منها من أين جاءت، ولا شك أنها من عند الله عز وجل. أيضا من صور الشرك أحيانا لبس الدبلة في إصبعي الزوجين. هذا قد يقول الإنسان ما الإشكالية فيه؟ الإشكالية عندما يكون في هذا اللبس نية، فقد يلبسها بغرض الجمع بين القلوب، فهو يظن أن قلبه وقلب هذه المرأة لن يجتمعا على المحبة إلا بهاتين الدبلتين. فمن ظن أن هذا يجمع بين القلوب بذاته، يعني أن السر في هذه الدبلة، فهذا شرك أكبر. ومن ظن أنها سبب، هذا شرك أصغر، لأن الدبلة ليست سبب في الجمع بين القلوب، فإذا أنه جعلها سببا لم يشرعه الله عز وجل ولم تدل عليه حتى التجربة. وأما كونه يلبس الخاتم فهذا لا بأس فيه إن لم يكن في اعتقاد معين، فإن البعض قد يكون أحيانا يلبس الخاتم مع اعتقاد معين، مع اعتقاد أن هذا الخاتم له خدم من الجن يلبسه لأجل ذلك، فهذا حكم آخر. هذا لا شك أنه يقع في الشرك، بخلاف الشخص الذي يلبس خاتم من غير أن يكون له اعتقاد في لبسه، إما من باب أنه من المباحات أو أحيانا من الأعراف، هذه لا إشكالية فيها. إنما الإشكالية عندما يصاحب هذا الفعل اعتقاد، سواء كان اعتقاد في ذات الشيء أو أنه سبب والله عز وجل لم يجعله سببا. أيضا من الصور لبس الإسوار المعدني لمرض الروماتيزم أو غيره. هذه الأسورة الأصل فيها أنها من التمائم المحرمة، الأصل فيها أنها من التمائم المحرمة، لكن ما لم تثبت التجارب الطبية أنها علاج. فإذا أثبت الأطباء الأمناء الصادقون أن هذه الأساور فيها نوع علاج وأنها تنفع بإذن الله عز وجل، فهنا الحكم قد ينتفي، إلا أنه أيضا قد يبقى الحكم في حالة ولو كانت يعني يحصل منها هذا النفع، إلا أن هذا الحكم قد يبقى في حالة أنه يعتقد أنها تنفع بذاتها وأنها ليست سبب. عندما يظن أنها تنفع بذاتها هذا شرك أكبر. أما كونها سبب فنرجع إلى الأطباء الأمناء ونسألهم في هذا الأمر، فإن أثبتوه علميا وطبيا صدقنا به، ولكن تكون سبب ولا تكون نافعة بذاتها. وأما كونه يعلن عنها أو يتكلم عنها الصيدلي فهذا الكلام لا يقدم ولا يؤخر ولا ينفع ولا يعتمد فيه إلا على الأطباء المختصين. أيضا من صور الشرك هو اتباع الأهواء والآراء والمبادئ المخالفة لكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإن الإنسان قد يعبد هواه، قد يعبد رأيه، والله عز وجل يقول: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. فالأمر ينبغي أن ينتبه، فلا يجعل الهوى أو الرأي أو المبادئ التي يؤمن بها الإنسان شريكا مع الله فيقدمها على ما أراد الله وأراد رسوله صلى الله عليه وسلم. مباشرة دائما الإنسان ينبغي أن ينظر إلى آرائه وإلى مبادئه التي يؤمن بها، هل هي تتعارض مع مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم؟ إن كانت تتعارض فليحذر، ينبغي مباشرة أن يقدم مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه ليس ندا لله، لا هواه ولا رأيه ولا مبدأه ندا لله تبارك وتعالى حتى يقدمه على قال الله
وقال رسوله. لذلك تجد بعضهم يقول والله أنا هذا رأيي وهذا يعني وجهة نظري. لا قيمة لرأيك ولا قيمة لوجهة نظرك إذا تصادمت مع كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. فليعلم هذا وليحذر ولينبه مثل هؤلاء الذين أحيانا يكثرون من طرح آرائهم وأهوائهم وتفاهاتهم بحجة أنهم مجتهدون وأن هذه هي آراؤهم وهي وجهات نظرهم. يعني ينبغي أن نحذر من أن تكون هذه الآراء وجهات النظر يعني يصادم بها الكتاب والسنة، يصادم بها قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. يعني الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه وأرضاه تكلم في مسألة من المسائل، بل قبل ذلك ابن عباس مع أن ابن عباس يعني كان في تلك المسألة التي يتكلم فيها كان الحق خلافه، لكنه كان يستدل بقال الله وقال رسوله، لكن فهمه لم يكن فهما صائبا في تلك المسألة. فكانوا يعارضونه، فكان يقول أقول لكم قال رسول الله تقول قال أبو بكر وعمر. يعني لا ينبغي أن يعارض قول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم بقول فلان أو علم من الناس. الإمام أحمد أفتى في مسألة المسائل فقيل له لكن ابن المبارك يقول فيها كذا وكذا. قال ابن المبارك لم ينزل من السماء، صدق، يعني الذي نزل من السماء هو قال الله وقال رسوله، فلا ينبغي أن يعارض قال الله وقال رسوله برأي فلان من الناس أو علام من الناس. ابن المبارك وغيره ما كان سيقبل أصلا أن يعارض رأيه وقوله بقول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم، فلينتبه لهذا. يقول ابن القيم عليه رحمة الله كلام جميل جدا، يقول فإن الهوى صنم عجيب. يعني بعض الناس قد يعبد هواه، أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. يقول فإن الهوى صنم ولكل عبد صنم في قلبه بحسب هواه، وإنما بعث الله رسله بكسر الأصنام وعبادته وحده لا شريك له، وليس مراد الله سبحانه كسر الأصنام المجسدة اللي موجودة أحيانا في الواقع وترك الأصنام التي في القلب، بل المراد كسرها في القلب أولا. يقول الحسن بن علي المطوعي صنم كل إنسان هواه، فمن كسره بالمخالفة استحق اسم الفتوة. يعني هذا الفتى الصحيح، هذا الذي عنده فتوة فعلا. أيضا أيها الأحبة من صور الشرك بالله تعلق القلوب بالدنيا والانشغال بها على الآخرة والسعي وراء هذه الدنيا، وراء دنانيرها وذهبها وفضتها وريالاتها. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة، إن أعطي رضي وإن لم يعطى لم يرضى. هذا النص واضح في أنه أحيانا قد يصبح بعض الناس عبدا لرياله، عبدا لتجارته، عبدا لأمواله، عبدا لعقاراته، عبدا لمزارعه، تعس، وإذا شيك فلن تقش عياذا بالله. يقول الحسن البصري لكل أمة صنم، تأمل في هذا الكلام العجيب، كل أمة صنم يعبدونه، وصنم هذه الأمة الدينار والدرهم، صنم هذه الأمة الدينار والدرهم. وهذا ذكره ابن مفلح في كتاب الآداب الشرعية. أيضا أيها الأحبة من صور الشرك المعاصر تلك الدورات التي تعقد باسم البرمجة اللغوية العصبية، وقد يعتب علي البعض وقد حصل فيها نقاشات كثيرة، لكن قناعتي أنها من الشرك التي تدعو إلى تطوير الذات البشرية من خلال الطاقة الكامنة في ذات الإنسان، مع قطع التعلق بالله والتوكل عليه والاستعانة به، ويدعون إلى إطلاق العقل بالتواصل مع الكون والتأثر بالطاقة والتأثير بالطاقة والتأثر. وهذا العمل لا يخلو من السحر أو اعتقاد الاتحاد والحلول
وهذا والله يا إخوة صميم دين البوذية، وهو منتشر في كلام أهل الترجمة اللغوية والعصبية. وإذا أردتم أن تتأكدوا من هذا الكلام فارجعوا إلى أصل هذه البرامج اللغوية العصبية أو البرامج التطويرية التي يسمونها. ارجعوا إلى أصلها، من أين جاءوا بها؟ من أين جاءوا بها؟ من هو أمها؟ ومن أبوها؟ ستجد أنها جيء بها من الديانات الصينية الوثنية، الديانات اليابانية الوثنية. وقد يعني درسنا مثل هذه الأمور وقرأناها وطلعنا عليها، وجدنا هذه الأمور عندهم. فكان هؤلاء يأتون ويحاولون أنهم يغلفونها بتغليف آخر أو يؤسلمونها. هذا الأمر يعني لا مجال فيه. أيضا من صور الشرك، واعذروني على السرعة في السرد، لكن قلت لكم موضوع طويل جدا، أسأل الله أن يعيننا على أن نستوفيه في هذا اللقاء. الاعتماد الكلي على غير الله في الحسيات. الاعتماد الكلي على غير الله في الحسيات، وهو يعني من أمثلته مثلا ما ذكره ابن عباس في الشرك بالكلب. يقول رضي الله عنه وارضاه: إن القوم يشركون بالكلب، يقولون كلبنا حرسنا ولولا كلبنا لسرقنا، ولولا سيارتنا ما استطعنا أن نخرج من ذلك المكان، ولولا ذكاء فلان ما خرجنا من تلك المشكلة، ولولا قدرتي ما استطعت أن أنجو بنفسي، ولولا. فتلاحظ أنه يعتمدون على الحسيات في خروجهم من المآزق والمشاكل التي قد يقعون فيها، ناسين أن الله تبارك وتعالى هو الذي أخرجهم بمشيئته وإرادته. كما هي قصة أصحاب الغار الثلاثة. أصحاب الغار الثلاثة الذين دعوا الله عز وجل فنجاهم، ولم يعتمد أحد منهم على عمله، إنما قال: إن كان هذا العمل خالصا لوجهك الكريم ففرج عنا ما نحن فيه. كان ينفرج عنهم. فيحذر أيها الأحبة من مثل هذه الأمور. أيضا من شرك العصر الاعتراض على إهمال آثار الجاهلية والعناية بها وإحيائها وجعلها عيدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومبتغي في الإسلام سنة الجاهلية. يعني أمور الجاهلية أمور جاهلية ينبغي أن تبقى جاهلية، ولا أن تحيا، ولا أن يلتفت إليها، ولا أن تعظم. فهي من أمور الجاهلية التي كان يذم بها أهلها. فكيف يؤتى إلى هذه الأمور الجاهلية ثم تعظم أو يدعى إلى إثارتها من جديد أو إلى الاهتمام بها أو إلى تعظيمها؟ هذا أمر مؤسف. كمن يدعو أحيانا إلى الاهتمام بالآثار الفرعونية والعناية بها ويعني تزيينها إلى غيرها. هذه أمور خطيرة ينبغي أن ينتبه لها. أيضا من شرك العصر زعم إباحة أو مسنونية من شرك العصر قلنا زعم إباحة أو مسنونية العناية بآثار الأنبياء والصالحين، وكذلك العناية بها مع أن عمل الصحابة خلاف ذلك. نعم هم أنبياء وصالحين، لكن لا ينبغي أن يتجاوز العناية بآثارهم يعني ما كانت عليه، أن يتجاوز بها الحد. فإن العناية بها قد يوصل في فترة من الفترات إلى الشرك، كما حصل في عهد نوح عليه السلام. فإن الأصنام التي كان يعبدها قوم نوح إنما كانوا أقواما صالحين، كانوا يعبدون الله عز وجل وكانوا قدوات للناس. فلما ماتوا أخذ الناس يبكون عليهم ودا وسواغا ويعوث ويعوق ونسرا، أخذوا يبكون عليهم ويتأسفون على موتهم وأنهم ذهبوا. فجاء الشيطان ووسوس لهم وأعطاهم فكرة إنه يعني ابنوا لهم، يعني اجعلوا لهم تماثيل على هيئتهم تذكرنا بما كانوا عليه من الصلاح فنقتدي بهم. وحصل هذا،
ما هلك ذاك الجيل وذا جاء بعدها جيل آخر لا يفهم الحكمة في مثل هذه الأوثان، فأوحى إليهم الشيطان أنهم إنما كانوا يعبدونها فعبدوها، وهكذا بدأت عبادة الأصنام. فأحيانا قد يعني يظن البعض أنه عندما يعني يعتني بمثل هذه الآثار ويعظمها ويجلها إلا ما كان ينبغي أن يعتنى به، كآثاره صلى الله عليه وسلم القولية وآثاره الفعلية صلى الله عليه وسلم، أو آثار الصحابة القولية يعني علمهم، هذا أمر آخر. أما الآثار المادية أو الحسية التي قد تتحول في زمن من الأزمان في زمن من الأزمان إلى أصنام أو أوثان، هذه الأمور لا تنبغي. أيضا شرك العصر، يعني من شرك العصر شرك الموالاة، شرك الموالاة والاتباع والتشبه، وقد انتشر كثيرا في عصرنا. بعضهم يعني يبذل يعني مع بذل المودة مع الحب، أو بذل المودة من غير حب. يعني أحيانا قد يبذل المودة لهؤلاء الكفار وهو يحبهم، وأحيانا قد يبذل المودة لهم من غير حب، وهذا كله لا ينبغي. ولذلك ماذا قال الله؟ قال تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم ما أخفيتم وما أعلنتم. فلا ينبغي أن يسر إلى هؤلاء بالمودة، ولا أن تعلن لهم المودة، ولا ينبغي أن يكون هناك أحد يحب أكثر من حب الله وحب رسوله صلى الله عليه وسلم. والله لو كان هؤلاء يحبون الله ورسوله صلى الله عليه وسلم كما ينبغي ما قدموا أحدا عليه، ولا والوا أحدا يعادي الله ويعادي رسوله صلى الله عليه وسلم. يعني لما تناقش بعضهم، يعني لما أنت تحب هذا الكافر كل هذا الحب وتواليه كل هذه المحبة؟ يا أخي هو كافر بالله، لا يؤمن بالله، لا يؤمن بالله ولا يؤمن برسوله، فكيف تحب أن يكره ربه ويكره نبيه ويسخر بهما؟ كيف تحبه؟ كيف توده وتسر إليه بالمودة أو تعلنها عياذا بالله؟ وبعضهم يتشبه بهم بلا بذل مودة ولا حب، هذا مجرد تشبه. وهذا يصدق في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. لم يذكر هنا هل هو بمودة ولا بغير مودة، هل هو بحب ولا بغير حب، قال من تشبه بقوم فهو منهم، خلاص، مجرد التشبه هو منهم. نعوذ بالله. أو أن يتمنى أن يكون حاله حال هذا الكافر من الغنى والثراء والنعيم: يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. هذه من الأمور التي ذمها الله عز وجل في كتابه، فيحذر يا إخوة من مثل هذه الأمور، نعوذ بالله. أيضا من شرك العصر، سواء كان أصغر أو أكبر، احتقار المسلمين خاصة وتوقير غيرهم، والغضلة عليهم والجرأة عليهم والخنوع لغيرهم والسخرية بهم والتحبب لغيرهم، سواء كان أقوى أو مساويا أو أضعف. وأجلى صورة حين يشتد المسلم على عامله المسلم ويرفق بعامله الكافر. ومنهم من يتذرع ويتترس بأن الكافر أنفع وأتقن وآمن، وهذا يجعل شركه دنيويا. وهذا من يعني لأجل الدنيا فعل هذا، يعني لأجل الدنيا فعل هذا، يعني أغلظ وحمل على المسلم وزين وفرح بهذا الكافر. وهذا من الذلة للكفار والعزة على المسلمين، وهو من استصغار المسلم للإسلام في قلبه وتعظيمه للكفر. فإن كان فيه احتقار لحقيقة الإيمان الذي فيه، أو المسلم لإسلامه، أو تعظيم الكافر لكفره، أو لحقيقة الكفر، فهذا عياذا بالله هذا كفر، هذا كافر وإن صلى وصام، وإن ادعى أنه لا يقصده. وله تفصيل، له تفصيل طويل ليس هذا مجاله، لكن يرجع له في شرح كتاب التوحيد الشيخ صالح آل الشيخ، وقد فصل في مثل هذه المسألة.
أيضا من شرك العصر من يكره شريعة الإسلام ويستقبحها ويحب شريعة غير الله ويستحسنها، ويبلغ به ذلك أن يجعلها جميعا شرائع مقبولة من قبيل المذاهب الأربعة بداعي أنها كلها صحيحة، والمهم بعد إثبات الربوبية كما يزعمون، وينفي الخلاف بينها أو يرجع بعد هذا التصحيح لها جميعا، إما الإسلام أو يرجح غيره، فمن وافقهم على ذلك قربوه وأشهروه، ومن خالفهم عدوه جاهلا بالإسلام متخلفا ومتشددا، وربما أوقعوا به الأذى، وهو مذهب يعني معاصر قد يقع فيه بعض الناس، وهو مذهب فلسفي خبيث وقد انتشر عند اليهود والنصارى كما ذكر ذلك ابن تيمية عليه رحمة الله. أيضا من شرك العصر من كره الإسلام لظنه وقوع ضرره أو عدم رفعه الضرر عنه أو بالعكس، سواء بسواء، كقول المنافقين في قوله تعالى ربنا لما كتبت علينا القتال، فهم هذا يظنون أن هذا الضرر ما وقع عليهم إلا بسبب الإسلام، وأن هذا السوء ما وقع عليهم إلا بسبب الإسلام، وأن هذا الشعب لم يقتل ولم يشرد إلا بسبب الإسلام، وربما لو لم يكونوا مسلمين لما حصل لهم هذا. هذا مثل قول المنافقين ربنا لما كتبت علينا القتال، أو قول بني إسرائيل لموسى عليه السلام أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. هذه مسألة خطيرة، هذه مسألة خطيرة. هؤلاء ينبغي أن يفهموا يعني حكمة الله في الإسلام، وحكمة الله في الابتلاء، حكمة الله في الفتن التي قد يقع فيها الناس، وحكمة الله في التمحيص. كل هذه الأمور لو أنهم يقرؤون كتاب الله ويفهمونه لأدركوا كل ما يقع لهذه الأمة في كل زمن ومكان. من شرك العصر شرك المدح والذم، وهو ترك التصديق أو تنفيذ الأمر خوف من ذم غير الله أو سخطه، أو طلبا لمدح غير الله أو رضاه من أهل المعاصي والنفاق والكفر، فإن كان أصغر كإخفاء طاعة فنفاق ورياء، وإن كان أكبر كتحريم مباح أو إباحة محرم هذا كفر جحد، هذا كفر جحود، وإن كان إقرارا فهو كفر عناد وشرك بالله العظيم. أيضا من شرك العصر نسبة الكوارث إلى أسبابها الطبيعية لا إلى الله، ونفي أن تكون هذه الكوارث بسبب ظلم العباد، بل إن البعض قد يتهكم به، يعني عندما يحصل مثلا زلازل أو يحصل براكين أو يحصل أي نوع من أنواع الكوارث الأرضية، فإن هؤلاء لا ينسبونها إلى الله، لا يعيدونها إلى الله، إنما ينسبونها إلى الطبيعة. ولا شك أن الله جعل أسبابا في الطبيعة أورثت هذا الأمر، لكن لا شك أيضا أن لله حكمة في حدوث مثل هذه الأمور، ولذلك تجدهم ينفون أن يكون هذا بسبب ظلم العباد أو تكذيب كون الطاعون مثلا عذابا ورحمة وشهادة، ونفي أن يكون الكسوف تخويفا من الله، مع النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ذلك وجعله فرحا أو إنكار أن تكون آثار المعذبين مما يخوف الله به، أو أن السحاب أو الريح مما يخوف الله به. هذا شبيه بشرك الملحدين، نسبة خلق الخلق إلى أسبابه الطبيعية، وإلحاد افتقار المخلوق وتشريك له مع الله في غناه عياذا بالله. ولذلك نحن لا ننكر أن هذه الكوارث الطبيعية لها أسبابها، لا ننكر أن هناك سبب وراء هذه الأسباب، وأن هناك إرادة وراء هذه الأسباب، وأن هناك حكمة وراء هذه الكوارث التي تحصل، لا أن نبترها من صلتها الشرعية بالله تبارك وتعالى. أيضا من شرك التصديق وشرك التكذيب اعتقاد أن أسماء الله الحسنى لا يستجلب بها الشفاء أو يستجلب بالدعاء الشفاء، ويعتقد أو يصدق من ينسب الشفاء إلى الأسباب الطبيعية، وقد ينسبون الرقية إلى النصب والشعوذة ويجرمون أخذ الأجر عليها. تجدهم يعني إذا سعى أحد إلى أن يستخدم الرقية الشرعية في علاج الناس اتهموه وطعنوا في دينه ووصفوه بأنه نصاب ومشعوذ وحرموا عليه ما يأخذه. وأنا لا أزعم أنه ليس من الرقاة من قد يعني يسلك هذا المسلك وليس أهلا له، وقد يكون فعلا غرضه يعني أن يجمع الأموال
وله أغراض، هذا لا ننكره، لكن هذا حكم لا يطلق على كل أحد. ولا تنكر الرقية الشرعية وأثرها ونفعها، لأنه مثلا قام بها من ليس أهلا لها، ويعطل هذا السبب من الأسباب الشرعية في شفاء الناس، ويكذب بأسماء الله الحسنى ونفعها، أو يكذب أن الدعاء لا ينفع ولا يضر. كل هذه الأمور يعني لا ينبغي أن نغفل عنها. أيضا من صور الشرك المعاصر اتخاذ الحرية الشخصية، ما أدري هل لازلتم معنا ولا؟ طيب، فنقول الصوت لا زال واضح يا أحبة؟ طيب، جزاكم الله خير. طيب، نقول من صور الشرك المعاصر اتخاذ الحرية الشخصية إلها مشرعا من دون الله. هذه نسمعها كثيرا في هذه الأيام عياذا بالله. يترك الشاب والفتاة الصلاة بزعم الحرية الشخصية، يمارس الحرام بزعم الحرية الشخصية، يعارض أوامر الله عز وجل ونواهيه بزعم الحرية الشخصية. إذن أصبحت الحرية الشخصية صنما، أصبحت إلها من دون الله عز وجل. لأن هذه الحرية التي يزعمها هذا الإنسان هي حرية مطلقة لا قيود لها. هذه ليست هي الحرية الشرعية التي أرادها الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. إنما وليس للإنسان حرية مطلقة، إنما كل حرية مقيدة تقف عند حدود حريات الآخرين وحقوق الآخرين. أما أن يظن الإنسان أنه من حقه أن يترك ما أمر الله عز وجل به، أن يفعل ما نهى الله عز وجل عنه، وأن هذا بدعوى الحرية الشخصية، فهذا لا شك أنه شرك، وهو يندرج تحت قوله تبارك وتعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم. وقد يكون هذا الشرك شرك أكبر مخرج من الملة عياذا بالله. فجعل حريته الشخصية صنما يعبدها من دون الله، يطيعها فيما تحلل له من المحرمات، ويطيعها فيما تحرم له مما أحل الله عز وجل. هذه من صور الشرك المعاصر. أيضا من صور الشرك، وقد يكون شرك أصغر، قلت لكم أني يعني لم يتسنى للترتيب فيها، فأحيانا قد أورد شيئا قد يكون شرك أصغر، وقد أورد شيئا يكون شركا أكبر. قول بعضهم: دخلت على الله وعليك، دخلت على الله وعليك، أو ما لي إلا الله وأنت، أو يقول: الله لي في السماء وأنت لي في الأرض. أعوذ بالله، هذه نسمعها كثيرا. أو يقول: ما شاء الله وشئت. ولذلك جاء في حديث حذيفة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان، ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء فلان. ما شاء الله ثم شاء فلان. هذا الذي يقول الله لي في السماء وأنت لي في الأرض، ما معنى هذا؟ وهو الله في السماء وفي الأرض، ما معنى هذا؟ يعني الله لي في السماء أدعوه، وأنت لي في الأرض أدعوك وأستعين بك. هذا من الكلمات الخطيرة. وهذه يا إخوة إن صاحبها اعتقاد في هذا الشخص أو في هذا القول اعتقاد جازم كلي، وهو كفر مخرج من الملة. وإن لم يصاحبها اعتقاد فهي من الشرك الأصغر. أيضا تعذروني لأن الريق عندي نشفة، أضطر أن يعني أشربها يلينه. أيضا من صور الشرك نسبة النعمة إلى إنسان، أو إلى بقعة، أو إلى فعل فاعل، أو إلى صنعة، أو إلى مخلوق. كل ذلك من نسبة النعم إلى غير الله، وهو نوع من أنواع الشرك الأصغر بالله. فعن ابن عباس رضي الله عنه بقوله تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا
قال الأنداد هو الشرك أخفى من دبيب النمل على صخرة سوداء في ظلمة الليل، وهو أن تقول والله حياتك يا فلان وحياتي، وتقول ولولا كلبة هذا لأتانا اللصوص، ولولا البط في الدار لأتى اللصوص، وقول الرجل لصاحبه ما شاء الله وشئت، وقول الرجل لولا الله وفلان لا تجعل فيها فلانا، هذا كله شرك. رواه ابن أبي حاتم. فالنعمة إنما تنسب إلى الله عز وجل. لا تقل لولا السيارة، لولا الطيارة، لولا الآلة العسكرية، لولا التكنولوجيا، لا، لولا الله عز وجل أولا، لولا الله وحده هذا الأكمل. فإن كان ولا بد أن تذكر غيره فتقول لولا الله ثم كذا، وهذا لا شك أنه في رتبة أنقص من الرتبة الأولى اللي هي لولا الله سبحانه وتعالى وحده، لأنه هو الذي سخر هذه الأشياء كلها، وهو الذي يعني جعل لها أسبابها وجعل لها نفعها، ولو أراد الله عز وجل تعطلت أسباب هذه الأشياء ولتعطل نفعها، فينبغي أن ينسب الفضل له سبحانه وتعالى وحده. أيضا منها الحلف بغير الله تعالى، وقد أشرنا إلى بعضه فيما مضى، كالحلف بالنبي أو بجاهه، وقول بعضهم وحياة أبوك، وقول بعضهم شرفي أو في ذمتي، أو الحلف بالطلاق وهو مشهور حتى صار معظما أشد من تعظيم الحلف بالله. يعني لو تحلف على واحد بالله أنت تتعشى عندي ما عظم يمينه، ولو تقول تطلق عظم هذا الطلاق تعظيما كبيرا، فكأنه يعظم الطلاق أعظم من تعظيمه لله عز وجل، وأنت تحلف عليه بالله. أو الحلف بالأمانة، وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف بغير الله فقد أشرك، وقوله صلى الله عليه وسلم من حلف بالأمانة فليس منا. هذا كله من الشرك الأصغر، إلا أن يعتقد الإنسان في هذا المحلوف ما يعتقده في الله عز وجل، هذا شرك أكبر. طيب، أيضا من صور الشرك قول الإنسان بعد حدوث أمر يكرهه لو أنني فعلت كذا لكان كذا وكذا. هذا الاعتراض محرم، لأنه اعتراض على القدر، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، فإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا وكذا، ولكن قل ما قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. أيضا من صور الشرك اعتقاد تأثير النجوم والكواكب في الحوادث وحياة الناس والتنجيم. ولذلك تجد أكثر الشباب اليوم والفتيات إلا ما رحم ربه كل واحد منهم له نجم، تواصل مع المنجمين وجعلوا له نجما، ويبحث عن قدره في هذا النجم، وعن مستقبله في هذا النجم، وعن حاضره في هذا النجم. والتنجيم هو الاستدلال بالأحوال الفلكية على الحوادث الأرضية، والتنجيم يعني النظر في النجوم واجتماعها وافتراقها وطلوعها وغروبها وتقاربها وتباعدها، وهو من دعوى علم الغيب الباطل الذي أبطله الله عز وجل. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله، فليحذر من هذا، فإنه لا يعلم غيب الإنسان، حاضره مستقبله مآله لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. قول بعض الناس، هذا أيضا من صور الشرك، شاءت الأقدار أو شاءت الظروف أن يحصل كذا وكذا، والأقدار ليست شيئا مستقلا، إنما هي بإذن الله، والظروف ليست شيئا مستقلا إنما هي بإذن الله. ولذلك هذا لا يجوز، لأن الظروف والأقدار لا تشاء، وإنما المشيئة والأقدار بيد الله تبارك وتعالى. كذلك لا يجوز أن تقول شاءت إرادة الله، شاءت أقدار الله، لا يصح حتى ولو كنت تنسب الأقدار إلى الله، لأنك تجعل لهذه الأقدار تجعل لها مشيئة غير مشيئة الله تبارك وتعالى، هذا الأمر لا يجوز. أيضا من صور الشرك الرياء، والله عز وجل يقول فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه.
رواه مسلم. عن أبي سعيد مرفوعا: ألا أخبركم بما هو أخف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ قالوا بلى. قال: الشرك الخفي. يقول الرجل فيصلي، يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر الرجل أو لما يرى من نظر الناس إليه، فيزين صلاته أو يزين يعني صوته، أو يخشع في الصلاة، أو تجده يصلي بالناس ثم يبكي في صلاته لأن الناس ينظرون إليه، ولو كان وحده وصلى لما بكى. لذلك يروى أن أحدهم بكى في حلقة عبد الله بن مسعود، ويعني أخرج صوتا بالبكاء، فقال له عبد الله بن مسعود: يا هذا، ما حملك على ما فعلت؟ ليش بكيت؟ ثم قال: والله ليسألنك الله عنها. هذا البكاء والله ليسألنك الله عنه. ولذلك يا إخوة، كل عمل ينبغي أن يبقى في ديوان السر، فلا تسعى إلى أن تخرجه إلى ديوان العلن بأي حال من الأحوال. ومتى غلبك البكاء وأنت في حضرة الناس فغالبه قدر ما تستطيع، فإن غلبك فلا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. غالب نفسك، غالبها، لا تخرج ما ينبغي أن يكون بينك وبين الله عز وجل إلى الملأ، اتركه بينك وبين الله. هكذا يفعل المخلصون. أيضا من صور الشرك المعاصر التطير، كالتشاؤم ببعض الأيام أو الشهور أو الطيور أو الأسماء أو الألفاظ أو البقاع وغيرها. ففي السنن بسند صحيح عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطيرة شرك. قال ابن مسعود: وما منا ولكن الله يذوب بالتوكل. يعني ما منا من أحد إلا وقع في الطيرة، لكن الله عز وجل يذيب بالتوكل عليه سبحانه وتعالى. توكل على الله واعلم أنه لن يصيبك إلا ما قدر الله عز وجل لك. أيضا الشرك في الإرادات والنيات. الشرك في الإرادات والنيات: قلت قولا ما أردت به، فعلت فعلا ما أردت به، صمت ما أردت بهذا الصمت، فعلت ما أردت بهذا الفعل. يقول ابن القيم رحمة الله عليه عن هذا المسألة، يقول اللي هو شرك الإرادات والنيات، يقول: فذلك البحر الذي لا ساحل له وقل من ينجو منه، فمن أراد بعمله غير وجه الله ونوى شيئا غير التقرب إليه وطلب الجزاء منه فقد أشرك في نيته وإرادته. أيضا من صور الشرك طاعة العلماء والرؤساء وغيرهم من المخلوقين في تغيير أحكام الله، وهذا شرك أكبر، لأن التحليل والتحريم حق الله تعالى، فجعله لغير الله شرك. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. وقال عز وجل: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، فذكر كفرهم بسبب طاعتهم لكبرائهم بتحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله عز وجل. يحذر من مثل هذه الأمور. طيب. أيضا أيها الأحبة، هناك بعض الخرافات التي ذكرها أهل العلم، وهي تلحق بهذا الباب أو تلحق ببعض المسائل في باب الشرك، منها ما هو شرك ومنها ما يلحق ببعض الأبواب فيما ذكرنا. منها أحيانا التشاؤم من النعل المقلوبة، التشاؤم من النعل المقلوبة، وتجده يعدل النعل المقلوبة ويعتقد أن الملائكة لا تدخل البيت الذي فيه نعل مقلوبة، وتجد أحيانا إذا دخل المسجد وجد نعل مقلوبة قلبها، أو أن يرى أحيانا فيها سوء أدب مع الله عز وجل. وهذا كله لا أصل له في الشريعة أبدا، هذا كله من
الخرافات. لذلك يقول الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله، يقول: يوجد بعض الناس يقولون بأنه عند وجود الحذاء مقلوب رأسا على عقب بأن الملائكة لا تدخل هذا البيت، أو أن الله لا ينظر إلى هذا البيت، فماذا تقولون في هذا الأمر؟ ثم أجاب، طبعا هو سئل فأجاب رحمه الله فيقول: هذا لا صحة له، ولا أعلم في كون النعل مقلوبا بأسا، لكن هذا أمر شديد عند الناس، وقد يكون الأمر شديدا عند الناس ولا أصل له. يعني من الأمور اللي يشددون فيها وما لها ليس لها أصل. ثم يقول بعد ذلك: ولا بأس بتغيير هيئته من باب تسوية الحذاء والمحافظة عليه، لأن أسفله في الغالب يكون متسخا وله منظر سيء. أيضا سئل اللجنة الدائمة عن مثل هذا الأمر، فقالوا إن قلب الحذاء على ظهرها لا يجوز، حيث أنها تقابل وجه الله، فهل هذا صحيح؟ فأجابوا: قلب الحذاء بحيث يكون أسفله وأعلاه فيه تقدر وكراهية، لأن أسفله مما يلي الأرض، فيكون لابس الحذاء يطأ به على الأرض، وقد يطأ به شيء من الأقدار. انتهى كلامه في اللجنة الدائمة. لكن على كل حال ليس هناك أصل للمسألة، وليست يعني كما ذكروها في أسبابها، ليست مرتبطة بالأسباب التي ذكروا. طيب، أيضا من باب التوسع فقط في مسألة الأبراج اللي يسمونها أبراج الحظ وادعاء علم الغيب فيها، وهي لا شك أنها من الأمور الهادمة لأركان التوحيد. وهذه الأبراج تزعم أنها تخبر عن حظ الإنسان وغير ذلك، التغرير بالناس، ويذكر المشعوذون أشياء تقع دائما وليست غريبة. ولذلك أحيانا عندما تقرأ في برج من الأبراج تجد أنه يتكلم عن أمور هي معلومة أنها ستقع أصلا، يعني هي من الأمور المعلومة، يعني من الأشياء الطبيعية ليس فيها علم غيب يعني، لكنهم يضحكون على الناس بمثل هذه الأبراج. تجد أحيانا يقول أحيانا في بعض الأبراج يقول أن باب الصعوبات تعترض سبيله، يقول أنه هناك صعوبات ستعترض سبيلك، وهل يوجد إنسان يعني لا تعترض سبيله مثلا صعوبات؟ أو يقول: خبر سار يصلك من إنسان تحبه، كل إنسان يصل أخبار من أناس يحب المادية، وهل يوجد إنسان ما عنده مشاكل مادية؟ أحيانا في برج الحمل يقول: إذا كان وضعك العاطفي لا يرضيك فالوقت مناسب لإجراء التغييرات المطلوبة. يعني ماذا؟ يعني إنشاء علاقات حب وغرام جديدة حرم الله عز وجل حتى تخرج من هذه الأزمة العاطفية. برج العقرب يقول: وجود أورانوس في برجك الشمس يجعلك عصبيا متهورا. شيء عجيب من هذه الخرافات التي يذكرونها في هذه الأبراج. طيب، من الصور أيضا صور الشرك المعاصر إقامة النصب التذكارية. إقامة النصب التذكارية سواء كانت تحمل أسماء صالحين أو غيرهم من الأنصاب التي تنصب لأولئك القوم، وهذه من الأمور التي حذر منها النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الشيخ صالح الفوزان حول هذه المسألة في شرح كتاب التوحيد، يقول: ولقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من تصوير ذوات الأرواح، ولا سيما تصوير المعظمين من البشر كالعلماء والملوك والعباد والقادة والرؤساء، وعن نصب التماثيل ومنها نصب التذكارية، لأن ذلك وسيلة إلى الشرك، فإن أول شرك حدث في الأرض كما سبق وذكرنا كان بسبب التصوير ونصب الصور، وذلك أنه كان في قوم نوح رجال صالحون. ذكرنا القصة التي ذكرناها في بداية الكلام. أيضا ما يحصل أحيانا من التفاؤل والتشاؤم من طنين الأذن، هذا يدخل في باب التشاؤم. فقد يعني يعتقد بعض الناس أنه إذا شعروا بطنين مفاجئ داخل أذنه اليمنى هذا معناه أن أناسا بعيدين يذكرونه بالخير في هذه اللحظة، وإذا كان الطنين في الأذن اليسرى فإنهم يذكرونه بالسوء، ذلك فإنه يهمس خوفا بخوف قائلا: اللهم اجعله خيرا. هذا اعتقاد باطل. الطنين الإذن ليس له علاقة بهذا الأمر لا من قريب ولا من بعيد. أحيانا المشكلة عندك التهاب الأذن،
الأذن الوسطى أحيانا اللي تسبب لك الطنين أو غيرها من يعني من المشاكل. فهذه أيضا من الأشياء التي يعني لا أصل لها، وهي من الأمور التي تلحق بالشرك. طيب، التشاؤم من البومة أيضا، وهذه من موروثات الجاهلية، التشاؤم بالهامة، والهامة هي البومة، ويعتقدون أن إذا وقعت على منزل أو طارت فوقه فإن واحد من أهله سيصيبه مرض أو نازلة أو نوازل الدهر أو يتسبب بكارثة على هذا المنزل. كل هذا لا أصل له أبدا، فهي من مخلوقات الله عز وجل التي يعني لا تملك نفعا ولا تدفع ضرا. نعم. طيب، أيضا ما قد يحصل أحيانا كما ذكرنا من أمثلة، أحيانا ربط خرقة في مقدمة السيارة أو في مؤخرتها وتكون سوداء، وأحيانا تكون قديمة، تكون سوداء قديمة، أو قطعة قماش قديمة، هذه يقولنا تدفع العين عن هذه السيارة، وهذا أيضا غير صحيح، وقد صدر فيها أيضا فتوى من اللجنة الدائمة. طيب، أيضا من صور الشركيات، والله الأمثلة كثيرة جدا، لكن نحاول أن نختصر، لأني أيضا الصوت عندي تعب قليلا، أحاول أني أيضا من صور أحيانا بعض يأتيك يقرن أحيانا بين لفظ الجلالة ويحاذيه كلمة محمد صلى الله عليه وسلم. تجدها أحيانا في بعض المحاريب، أو تجدها أحيانا في بعض البيوت، تدخل تحصل لفظ الجلالة مكتوب على لوحة، والنبي صلى الله عليه وسلم مكتوب على لوحة في مقابله. وهذه الكتابة منتشرة أحيانا في محاريب المساجد وعلى أبوابها، في الساعات أحيانا، والجدران واللوحات والزخارف والتحف وبعض الأوراق وغيرها من الأشياء، وهذه لا شك أنها لا تجوز، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يجعل أبدا ندا لله تبارك وتعالى، ولا يكون في مقابلة الله عز وجل. ولذلك أجابت اللجنة الدائمة عند مسيرة عن مثل هذا، وقالوا لا تجوز كتابة اسم الجلالة الله وكتابة محمد اسم الرسول صلى الله عليه وسلم محاذيا له في ورقة أو في لوحة أو على جدار، مما يتضمنه هذا العمل من الغلو في حق الرسول صلى الله عليه وسلم ومساواته بالله، وهذا وسيل من وسائل الشرك. وقد قال عليه الصلاة والسلام لا تطرني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد الله فقولوا عبد الله ورسوله. والواجب منع تعليق هذه اللوحات والورقات وطمس الكتابات التي على الجدران التي على هذا الشكل، حماية للعقيدة وعملا بوصية النبي صلى الله عليه وسلم. بل إنه لا شك أن بعض فرق الصوفية أحيانا تعظم النبي صلى الله عليه وسلم فوق تعظيمها لله، وليتهم عندما عظموه صلى الله عليه وسلم عظموا هديه وسنته، لا والله، بل عظموا شخصه صلى الله عليه وسلم وانتهكوا شرعه عياذا بالله. أيضا الحناء في الأعراس هذا لا إشكالية فيه، لكن أحيانا ربط الحنة للعروسين ليلة الزفاف أحيانا عادة منتشرة في العديد من بلدان كالجزائر والمغرب، وهناك من يضيف للحناء البيض لتكثر ذرية العروس، وكذا ماء الزهر لتكتسب العروس حظا أوفر، وتبقى حياتها الزوجية دائمة مزهرة، وإضافة السكر كي يحلي حياتها، أو الخل لحمايتها من السحر. وفي مناطق أخرى تتم تحنية العجوز بعد العروس مع إضافة قليل من الملح لحنة العجوز أو الحناء العجوز كي لا تطغى عليها العروس، وفيه من يطعم العروس بقليل من الحناء المتبقية كي يحن قلبها على أهل زوجها. أو هناك أيضا أو خاتم ذهب على يد العروس أو حتى العريس، وتوضع فوقها الحناء فوق اليد كفاءة خير ورزق. هذه كلها ما أنزل الله بها من سلطان أبدا، بل هي من الاعتقادات الباطلة التي قد تكون إلى الشرك أقرب منها إلى
إلى كونها يعني مباحة. وقد تكلم عنها أهل العلم، لكن يعني لا مجال لي يعني سرد كلامهم لأجل الوقت. أيضا تعليق أقفال الحب، أو يعلق الأزواج والعشاق على شبابيك وشرفات أو بعض الجسور، يعلقون أقفالا يكتبون عليها أسماءهم بالحبر الدائم أو منقوشة على المعدن مباشرة، والتاريخ الذي علقت فيه، وأقفلت أحيانا رسالة صغيرة، ثم يتم رمي المفتاح في المياه تعبيرا عن الحب الأبدي بين العشاق. هذا نوع من التولة، وهو نوع من أنواع الشرك الذي قال عنه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. وهذا لا شك أنه لا يجوز، وهذا القفل لا يمنع شرا لو أراد الله عز وجل حدوثه، لا هو يجلب نفعا ولا هو يدفع ضرا. أيضا تعليق العياشة، وضع القرط في الأذن، ومن العادات الجزائرية المعروفة لدى العامة بالعياشة. وتستعمل الأم الأقراط لأولادها بسبب أنها تنجب ذكورا يفارقون الحياة مباشرة بعد الولادة، فتعمد الأم إلى جمع المال قبل الولادة من 7 رجال من أجل شراء قرط من ذهب. وفي بعض المناطق يستعملون سلك نحاسي صغير، ويقوم شيخ الزاوية بوضع القرط في أذنه حتى يعيش الذكر ويعمر طويلا في الحياة، ولا ينزعه الولد من أذنه طيلة حياته، والعياذ بالله. وهذا أيضا لا شك أنه من التمائم، وقد تكلمت اللجنة الدائمة عن مثل هذا الفعل. نعم. طيب، أيضا ذكرنا وضع المصحف على طبلون السيارة، والبعض يضعه تحت الوسادة، وهذا مما نراه في أيامنا هذا، وهو من الامتهان لكتاب الله عز وجل، بل هو من صور الامتهان لكتاب الله عز وجل أن يوضع تحت الوسادة. وقد أجمع العلماء على أن ذلك من احتقار كلام الله عز وجل، وأنه لا يجوز. وهم يفعلون ذلك أحيانا، يجعلونه تحت وسادة الطفل، أو يجعلونه أحيانا تحت وسادة حتى الشاب أو الرجل، يعني دفعا للعين أو دفعا للجن أو غيرها من الاعتقادات. تعليق عجلة السيارة على أسطح البيوت أيضا، وهذه أيضا من الأمور المنتشرة على بعض الأبنية، وهي أيضا يزعمون أنها تدفع العين والبلاء عن هذا المنزل. وهذه أيضا من الأمور البدعية التي ما أنزل الله بها من سلطان، ومن الأمور الشركية. حكة اليد من الأوهام والخرافات التي يعتقد بعض العامة من الناس أن الحكة باليد اليمنى تبشر بقدوم رزق، والحكة باليد اليسرى تشير إلى صرف المال. وقد يتحقق ذلك صدفة فيظن أن هذا الاعتقاد صحيح ومجرد، أو تحكه يده فيقول أنا في ضيوف جاييني. وهذه طيرة من الطيرة، والطيرة شرك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا التشاؤم والتفاؤل برفرفة العين. عن رفرفة العين أو الجفن هي انقباضات عضلية لا إرادية متلاحقة، قد تكون ناتجة أحيانا كما ذكر الأطباء عن قلق بسيط أو إجهاد عضلي أو عصبي لعضلة العين. هذا هو التفسير العلمي لرفرفة العين. أما التفسير الخرافي فهي علامة لحدوث خير أو شر في المستقبل. وقد سئل الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله عن هذا الأمر، فذكر أن هذا لا أصل له، وهو من الأمور التي لا يعول عليها، لا في خيره ولا في شره. طيب، هناك أشياء كثيرة يفعلها بعض العامة، يعني ليست منتشرة عندنا كما هي منتشرة حقيقة في بعض البلاد الإسلامية، مثل تعليق الأحذية أحيانا بالسيارة، وهو نفس السبب الذي ذكرناه في وضع المصحف وغيره، وهذا والله من تلاعب الشيطان بهم. الاستعانة أحيانا بالميت أو الغائب في حال القيام والجلوس، يا رسول الله، يا أمي، يا سيدي فلان، يا فاطمة، يا علي، وكلهم قد ماتوا أحيانا، وهذا أيضا من الشرك الأصغر.
أيضا وضع السكين تحت الوسادة، الحكمة منها نفس الحكمة من وضع القرآن تحت الوسادة عند من يفعل هذا، ولنفس الأسباب، وهي أيضا من الأمور التي لا تجوز، وهي من الشركيات، إذا أنها جعلت هذه الأمور أسبابا لأمور ليست شرعية. طيب، أيضا من يفتحون المصحف للفعل، يجيك يفتح المصحف ثم يقرأ، يعني فتح أي صفحة يفتح عليها المصحف يقرأ فيها، فإن قرأ فيها خيرا فهو خير سيجده، وإن وجد فيها شرا فهو شر سيجده، وهذا من التلاعب بكتاب الله عز وجل، ومن الأمور التي لا ينبغي. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الإنسان إذا أراد أمرا فإنه يستخير ويستشير، أما فعلته هذه فما أنزل الله بها من سلطان. أيضا هناك بعض الشعارات التي قد ترفع ويراد بها أحيانا، وهي أصلها في الأصل أنها شرك، وأنها أمور وثنية ولا بد أن ينتبه لها. أحيانا مثل شعار الصيدلية اللي هو الثعبان الملتف على شيء مثل العصا، وهي شعارات تكثر تعليقها في الصيدلية، وهو يسمونها عصا إكسيليبيوس وهو إله الطب، أو كوب هيجيا إله الصحة، أو عصا هرمز إله اللصوص، وهذه كلها من الأمور التي ترمز إلى آلهة عند أصحابها اليونان وغيرهم. أيضا تعليق المسبحة في السيارة، هذه أيضا من الأمور التي قد تحدث. إن حصل هذا لأجل يعني أحيانا كفعل، يعني لم يقصد من وراء شيء، هذه مسألة بغير ما صنعت له. أيضا صب الرصاص على رأس المريض أو على صورة المريض لأجل الشفاء، يعني يؤتى إلى الرصاص فيذاب ثم يصب على رأس المريض، يجعل على رأسه شيء ثم يصب على رأسه، أو يصب على الصورة بزعم أن هذا الرصاص يشفي هذا المريض، وهذا يفعله الكهان عياذا بالله، ويزعمون أنه يعالج هذا المريض، وهذا الكلام غير صحيح ولا قيمة له. أحيانا وضع كأس ماء على القبر، ومن الخرافات المنتشرة عن زيارة القبور، رش القبر الماء أو وضع كأس أو إناء به ماء من جهة رأس الميت به، وهذا الأمر ليس له أصل، ليس له أصل أبدا. أيضا ما يحصل من الذبح عند حفر بئر، أو تمثل الصورة أحيانا، أو ذبيحة بمناسبة افتتاح عمليات التنقيب أو البحث عن الغاز الطبيعي، أو يلاحظ تعمد الذبح فوق مكان الاستخراج لتلطيخ المكان بالدم، تلطيخ المكان بالدم من سلطان. هذه أيها الأحبة بعض الأمثلة، وإلا فالأمثلة كثيرة جدا، يعني على ما يتعلق بأمور الشركيات المعاصرة. وعلى كل حال إن كل شيء أحبه الإنسان وقدمه على مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم فقد أشرك مع الله تبارك وتعالى غيره. والنبي والله عز وجل يقول في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من أشرك معي غيري تركته وشركه. لا شك أن الموضوع طويل جدا، ويعني له تفريعات، وليس حقه أن يطرح في مثل هذا الوقت، المفترض أن يكون على مدى حلقات وحلقات للتوسع فيه، لكن الغرض هو الإشارة إلى مثل هذه الأمور. ولا زالت حقيقة الصور يعني تتجدد يوما بعد يوم، ويزيد الناس في بعدهم عن الله عز وجل يتفننون في ابتداع ما يبتدعونه من الأمور التي يعارضون بها دين الله تبارك وتعالى.
أسأل الله تبارك وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أترك المجال للاستفسارات إن كان هناك يعني استفسارات حول هذا الموضوع. يقول: ماذا عن من يفتح المصحف للاستخارة؟ هل هذا شرك أم بدعة أم استقسام بالأزلام؟ لا شك هذا يعتبر من الشرك. لماذا؟ لأنه جعل هذا الأمر سببا لأمر يريد أن يعرف فيه الخير من الشر، وهذا المصحف ليس سبب لمثل هذه الأمور أبدا. هذه الطريقة ليست طريقة شرعية ولا تصح. نعم إن شاء الله الجزء الثاني غدا، لكنه يتعلق بموضوع الإلحاد، يتعلق بموضوع الإلحاد، والكلام فيه حقيقة لن يكون طرح شبه، لأن لو طرحنا شبها فسيطول بنا المقام في مسألة طرح الشبه والردود، لكننا سنشير إلى إشكالية الإلحاد في هذا العصر، ونتكلم أيضا عن بعض صوره الموجودة في هذا العصر، ويعني نحاول قدر المستطاع أن نلم ببعض ما يمكن أن يلم به حول هذا الموضوع. كثر أيضا الحديث عن قانون الجذب، فما حكمه؟ ما أدري إيش تقصد بقانون الجذب، لأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. أيضا هذا يقول: ماذا عن العلاج النفسي بتحليل الطفولة؟ أيضا ما المقصود بهذا؟ ماذا تقصد بتحليل الطفولة؟ هذا يقول: كيف يكون الهوى إله؟ الهوى أي ما تهواه النفس، أي ما تهواه النفس. يكون إله عندما يقدم هواك أو رغبتك على مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم، هنا يكون إله. طيب إن شاء الله الذي يطلب مراجع بإذن الله تعالى أزودكم بها يعني غدا، أحاول أني أصورها وأرسلها لكم على على الموقع بإذن الله تبارك وتعالى. نعم، تحليل الخطوط أيضا من الأمور التي حذر منها العلماء، وذكروا أنها من ادعاء علم الغيب، والخط ليس له علاقة، لأن هذا الشخص الذي يحلل الخط يزعم بأنه يعني يعرف ما تفكر فيه، ويعرف نفسيتك، ويعرف حاضرك، ويعرف مستقبلك. هي من الأمور التي حذر منها أهل العلم، وذكروا أنها من ادعاء علم الغيب. نعم، يلحق الخط بالتوقيع، نعم يلحق به. يقول أن الإنسان يستطيع جذب الخير له بالتفكير فيه، كذلك الشر، ويربطونه بقول أنا عند ظن عبدي بي. هذا مختصر قانون الجذب. لا، مجرد التفكير في الشيء، مجرد التفكير في الشيء لا يعني أنك ستتحصل عليه، لكن التفكير في الشيء والسعي إليه عبر الأسباب الشرعية، هذا من الممكن أن توصلك إلى هذا الشيء الذي أنت تفكر فيه. أو مجرد أن الإنسان يظن أنه بمجرد تفكيره في الشيء فإنه ينجذب إليه، هذا لا يصح ولا يجوز. هذا يقول قناة البيضاء على التليجرام فيها توضيح لكل الشركيات،
المعاصرة. جزاك الله خير. هذا غير صحيح. يقولون أن قوة أفكار المرء لها خاصية جد كبيرة، وكلما فكرت في أشياء أو مواقف سلبية اجتذبتها إليك. هذا غير صحيح. مجرد التفكير لا يجذب شيئا، إنما هو العمل. أيضا قناة مخصصة في هذا الباب. نعم صحيح. لا، ولها كتاب في هذا المجال، وخصوصا كتاب تتكلم فيه عن برامج البرمجة العصبية وغيرها، وهي موفقة حقيقة في طرحها، فيمكن أن يستفاد من الدكتور فوز كورتي في هذا الجانب. يقول: هل كتابة سور من القرآن أو آيات بماء الزعفران بنية الرقية يعد شركا؟ لا، لأنه هي من المباحات، وهي لا يعتقد أنها تشفي بنفسها، إنما هي سبب، فإذا اعتقد أنها سبب والشافي هو الله فلا حرج فيها. أي شيء حتى لو كان الشيء مباح، إذا أخرج عن كونه سبب وأنه ينفع بذاته فهو شرك حتى ولو كان مباح. هذه قاعدة أعيدها: المباحات إذا أخرجت عن كونها أسباب وظن أنها تنفع بذاتها وليس النافع هو الله عز وجل، فهي تصبح شرك. نعم. بقي أحد عنده شيء؟ وإياكم، جزا الله عز وجل. أسأل الله تبارك وتعالى يبارك فينا وفيكم، أن يتقبل منا ومنكم، ونعتذر على السرعة في الطرح، لكن كما قلت لكم الموضوع طويل جدا، وحاولنا قدر المستطاع أن نلم بأكثره في هذا الوقت القصير. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.